que تقدر تقول لها بروفيسور درت كيما هكذا ولا تكذب عليه باغ اكزومبل كسرت كاش اباري ولا خسرت كاش عفسه. بون واش راح ندير؟ هذه هي لو كونفينمون، واحد راه كاع لاهي واش غيحسن. السلام عليكم الخوة، ان شاء الله تكونوا بخير. بون اني وليت فيديو جديد اليوم ان شاء الله راني درت هذا الفلوغ باش نهضروا على ان سوجي امبورطون واللي يهم بزاف لي زيتيديون واللي بور موا هو اللي قادر يكون مفتاح تاع النجاح تاعك في المستقبل، يعني في حياتك المستقبليه بعد الدراسه. دونك اليوم ان شاء الله رانا نحضروا على لو ستاج. دونك غادي نعطيكم واش هو لي ستاج، واش هما لي بارتيكولاريتي تاع ستاج هنا في فرنسا بارابور لي ديفيرونس تاع عندنا حنا ديجا في الجزائر. و ميم طون راح نقول لكم واش هما لي زاستوس بالك اللي راح يعاونوكم شويه في باش تلقاو لو ستاج تاعكم، و ميم طون ثاني بور لو بريباري. دونك تبعوا معايا جوسكا لا فان تاع هاد لا فيديو، راح نكسبليكي لكم باغ ايتاب شاك بارتي. دونك ما تنساوش جماعه اللي راهي بور لا بروميير فوا في لاشين تاعي، دونك فوتو ديرو ابوني في لاشين. حبيت او ميم طون نشكر كل لي زابوني اللي راهم اليوم بلوس كو 11000 ابوني، دونك بارك الله فيكم اللي راكم تبعوا فيا دي الديبي. ومدالكم راكم تحتها، دونك ديروا ان جيم بور لا فيديو هذه الا كان يعجبكم لو كونتوني تاعي. دونك ما غاديش نطول عليكم بدون الاطاله، غادي نبداو ديريكتومون في لو سوجي تاعنا. مهمه في الستاج سي كو لو ستاج راه يعطيك نظره اوليه ولا كيما نقولوا نظره على لو دومين تاعك كيفاش داير، نظره اسكو هذا لو دومين فريمون هو اللي راني باغيه ولا يفو كو جو شونج. سي اون اوبورتونيتي باش تعرف واش راه يستنى فيك في المستقبل. دونك يفو بيان شوازير سون ستاج، يفو بيان ريفليشير زعما في لو دومين هذا اسكو راح يساعدني في لو سي في تاعي، باسكو ما تنساوش لي تكنيك اللي راح ديروهم في لو ستاج راح ديرهم في لو سي في تاعك. سورتو باغ اكزومبل واش راك تفيزيتايا في بالك، قال انايا راني حاب نخدم دون تيل لابوراتوار ولا حاب نخدم تيل بوست. شوف هاد لو جونغ دو بوست واش يسحق كوم تكنيك لي بروبوزيسيون دو ستاج. عندكم جوج صوالح مهمين دي فوا يبروبوزوهم في لو ستاج. سوا لا بروميير شوز بون سي اون امبوش، سادير كو قادر يقول لكم بلي ابري هاد لو ستاج الا عجبتنا وشفنا كيلكان سيريو و لو بروفيل تاعك يهمنا، دونك اون فا تو غاردي بور لو بوست فلاني جوست ابري لو ستاج. يعني غادي تكمل واش كنت راح دير في الستاج هذاك، ان كونطرا تاع 6 موا تاع عام ولا انديتيرميني. والحاجه الزوجه ثاني اللي مهمه هي انه قدر يبروبوزي لك اوسي ان بوست دو دكتورون، c'est-à-dire que le chercheur ولا هذاك لو بروفيسور qui a proposé le stage, il propose aussi une thèse في le même domaine. ما حكيت في لا فيديو تاع الدكتوراه، دونك لي جون اللي حابين يديروا الدكتوراه ابري لو ماستر تاعهم، دونك دو بريفيرونس كي تروح تحوس على ستاج تاعك حوس على لي ستاج اللي يبروبوزيو دكتوراه ابري. سينون حوس على باغ اكزومبل اذا راك ديجا شايف دي لابوراتوار ولا دي بروفيسور كي بروبوز دي تيز، حوس على واش من التكنيك يسحقوها ولا واش من الكونيسونس يسحقوها في الدكتوراه هذيك، باش كي تفوت لو ستاج تاعك سوا اذا كان هذاك لو ستاج يبروبوز دكتوراه دونك تو فات روتوني دونك يشدوك، ولا او موا على الاقل غادي تساعدك من بعد في لو سي في تاعك باش تصيب الدكتوراه بلو فاسيلمون. دونك فوالا هادو جوج صوالح، الخدمه والدكتوراه اللي يبروبوزيوهم جينيرالمون في لو ستاج. دونك سي بور سا قلت لكم لو ستاج قادر يكون مفتاح تاع النجاح تاعك في حياتك ابري لي زيتود. حبيت نحكي لكم ثاني على انواع تاع الستاج. دونك لو ستاج il peut être obligatoire et facultatif. Les stages obligatoires généralement هما تاع la licence ou تاع master 2. Le stage تاع qui sont pas obligatoires généralement soit ديرهم نتا في la licence 2 في la deuxième année licence ولا etc. ولا parfois ثاني يكونوا في le master 1. Des fois même master 1 c'est obligatoire, ça dépend des formations اللي راكم ديروا فيهم. stage تاع licence ou le master 1 généralement ما يكونوش طوال بزاف، donc يكونوا à l'ordre de quelques semaines jusqu'à 2 mois généralement, mais il faut tous 2 mois. Donc les stages هادو يكونوا كثار et en même temps زعما ما يكونوش vraiment très développés. Donc يعطيكم quelques techniques زعما جوست باش تعاودوا شويه على الدومين تاعكم. دركا حكت لا بارتي وين غادي نهضر لكم على وقتاش تحوس على لو ستاج تاعك. دونك لو ستاج جينيرالمون يكون بين بون في الماستر 2 نهضر خاصه يكون بين جانفيي و جوان.
وكاين اللي يبدا من افريل حتى الاوت، سا ديبون كل وحده وكيفاش. tous les cas يفو تبداو تحوسوا دي اكتوبر نوفمبر. جينيرالمون نوفمبر يفو ما تفوتش نوفمبر وتكون على الاقل بديت دير في لي كونتاكت تاعك، بديت تبعث في لي زيميل لل لابوراتوار ولا لي زورغانيزم ولا لي زونتربريز هادو اللي راهم زعما دايرين دي زانونس ولا بريزونتيو في لو ستاج في لي ستاج عندهم. جينيرالمون ديروا حسابكم على الاقل تبدا تحوس 3 موا قبل الديبي تاع الستاج تاعك، و ميم طون ديروا في حسابكم باللي لا سيناتور باغ اكزومبل تاع الكونفونسيون اكسيتيرا اي تو ça prend des trucs. Donc convention comme عليها هاد la partie هذه تاع signature etc imprimer voir le prof قادر تديكم وقت، وقادر باغ اكزومبل اي غلطه في لا كونفونسيون تاعكم تعاود تكوريجيها ريكتيفيها، تعاود تحوس على البروف بزاف صوالح زعما ديروهم على لافونس. اقل تكون فوالا تكون مريح، ما تكونش مبريسي. ومن بعد بون لازم تعرفوا بلي دي فوا كاين دي بروفيسور هما يعاونوكم، دونك يعطيوكم لي زاستوس، هما اللي كونتاكتو معاكم صحاب ولا دونك يعاونوكم. مي ديروا في بالكم ماشي كاع لي بروفيسور يقدروا يديروا هكا، ماشي كاع لي ريسبونسابل تاع لي فورماسيون يقدروا يعاونوكم. كاين دي زون اللي يعاودوا العام باسكو ما صابوش ستاج. لا ماجوريتي تاع لي فورماسيون في الماستر 2 يقول لك سي ان ستاج دو 6 موا. بغيت نحكي لكم على لو سالير دو ستاجير. سمحتني لو سالير دو ستاجير الا ما كانش على بالك كيما انا كيما جيت هنا لفرنسا ما كانش على بالي بلي لو ستاجير يقدر يخلص. مي في حالات واش هما الحالات اللي يخلص فيهم لو ستاجير سي كو لازم يكون عندها ستاج دو بلوس دو 60 jours. Les gens qui font master 2 généralement c'est un stage de 4 à 6 mois et donc dans ce cas-là غادي يخلصوا. هاد لو سالير شحال يكون؟ Le base, le salaire de base هو 3,75 centimes. Donc 3,75 centimes par heure de travail. Généralement تجيكم في الشهر 570 580 هكا environ. هاد لو سالير سي لو مينيموم. دونك الا كنت راح تفوت ستاج تاعك دون ان لابوراتوار تاع ليطا ولا في لونيفرسيتي ولا عند ان لابوراتوار اللي ما عندوش بزاف دراهم ولا في ان ايتابليسمون با فورسيمون لابوراتوار بصح الا كنت في ان لابوراتوار ولا دي اورغانيزم اللي عندهم دراهم دوكو قادر يزيدوا لك. ميم جينيرالمون بور لي انفورماتيسيان باغ اكزومبل قادر يكون من 900 وطلع جينيرالمون 900 اورو جوسكا 1300 1400 اورو. وقادر ميم تنيغوسي دي فوا يقول لك فوالا يكتب لك بلي لو سالير اللي نيغوسيابل في لي زوفر كي يديروا لانونس يقول لك بلي لو سالير اللي نيغوسيابل. دونك تقدر تنيغوسي معاهم، تقدر تقول لهم فوالا زيدوني شويه. كل عام راهي تزيد الخلصه تاع لي زيتيديون تاع لي ستاجير. دونك فوالا وهذا سي قانونا سي قانونيا سي لوا فرونسيز اللي تقول بلي كي يكون لو ستاج طويل دونك دو بليزيور موا دو بلوس دو موا دونك il est obligé de يخلصك لومبلويور. كو راح نحكي لكم دروك على لا كونفونسيون دو ستاج. واش هي لا كونفونسيون دو ستاج؟ لازم تعرفوا بلي باش تفوت ان ستاج هنا اون فرانس ماشي غير واحد و سي بون. لازم دابور دير اون كونفونسيون دو ستاج. هاد لا كونفونسيون دو ستاج هي اللي راح كيما نقولوا هي بمثابه كيما نقولوا عقد عمل. هما لي بارتي اللي راح يسينيو في لو كونطرا هذا راح تكون نتايا طرف ملي راح يسينيو على العقد. كاين ثاني لو ريسبونسابل تاع لا فورماسيون تاعك، لو ريسبونسابل دي ستاج تاع لونيفرسيتي تاعك، و لو ميتر دو ستاج ولا لورغانيزم تاع لو ديريكتور تاع لورغانيزم اللي راح دير فيه لو ستاج. جينيرالمون شاك يونيفرسيتي عندهم سيرفيس سبيسيال تاع لي ستاج سوا سور انترنت sur le site تاع la formation ولا le site تاع l'université. تدخل في le service des stages dire voilà remplir la convention du stage. تدخل تما تعمر voilà nom prénom nanani nanana laboratoire l'adresse تاعك l'adresse تاع l'organisme اللي راح دير فيه لو ستاج تاعك. après voilà تخرج لي زيكزامبلير ومن بعد تديهم تسنيهم دابور في اليونيفرسيتي تاعك ولا ترسلهم قبل وين راك راح دير ستاج. دونك هما يعمروا لك ويسنيو لك الاخرى تما يعمروا ثاني دي زانفورماسيون خاصين بهم بعد يرجعوا لك نسخه. زعما هما ديجا لازم يكون عندك 3 كوبي. دونك يرجعوا لك هذوك النسخات تتنيهم وتعطيهم للجامعه ثاني يسنيوهم ومن بعد تخلي تغاردي وحده عندك
وحده عند لا بارتي وين راح دير ستاج وواحده تقعد في l'université و سي اوبليغاتوار tu peux pas faire un stage sans cette convention وفي هاد لا كونفونسيون راح يهضروا على لو سالير تاعك دوكو سي ان تروك كيما نقولوا قانونيا اللي يحميك ديجا يعطيك حمايه. Et en même temps, voilà, c'est une preuve comme quoi tu as fait le stage تاعك وماشي كيما الجزائر je me rappelle pas de la convention de stage ولا عرفتها كيما هكا. كاين ثاني بابور je sais pas je pense que tout le monde لازم يدير ثاني une assurance donc تخلص une assurance spéciale comme quoi زعما je pense que c'est une assurance de stage عفسه باللي زعما لا كسرت كيش عفسه ولا لاسيورونس هذيك ترجع. جينيرالمون سي اوبليغاتوار قبل ما دير الكونفونسيون دو ستاج زعما لازم تكون مع لا كونفونسيون دو ستاج تاعك. لحقنا دركا راح نهضروا على لو رابور دو ستاج. توت لي فورماسيون لي يونيفرسيتير à la fin تاع لا فورماسيون هذه لازم تفوت لازم تجيب ان رابور ولا لو ميموار هنا نعيطوها رابور دو ستاج ودير اون سوتنونس. دونك لو رابور دو ستاج ça dépend chaque formation et chaque université كيفاش تقول لك. كان يقول لك لازم يكون 30 باج كان يقول لك با بلوس دو 50 باج مش كيما حنا جو بونس كو في الجزائر قالوا لي 100 باج ولا عرفت هكذا. مي هنا نو هنا جينيرالمون لازم يكون فريمون كيما نقول لك السهل الممتنع زعما تعطي دي ديتاي باش تكسبليكي بيان واش كنت دير واش تكسبليكي زعما لو ستاج تاعك. مي اون ميم طون ما تكونش فريمون صامت le point où ما يتقوش vraiment يقراو le rapport تاعك زعما. Du coup voilà le rapport de stage هذا تبريباري ça dépend كل واحد كيفاش. كاين لي فورماسيون اللي يقول لك chaque fois تعطينا une partie c'est-à-dire que le premier mois دير toute la recherche bibliographique تحوس على le domaine هذاك ولا le sujet اللي تخدم عليه تقول لهم فوالا واش الناس اللي خدمت عليه من قبل واش هما l'historique واش فاهم. Donc la partie bibliographique comme normalement la belle comme هي donc te préparer et ensuite كان يقول لك voilà à chaque fois t'as une partie ومن بعد تكومبينيهم كاع وتخدم ان رابور. وكاين اللي لا يقول لك دبر راسك فوالا يخليك بوندون 6 موا ومن بعد في لا فان تاع لي 6 موا هذوك لازم تجيب ان رابور كومبلي تبحثوا لل ريسبونسابل تاع لا فورماسيون تاعك. وعندك اوسي جينيرالمون ثاني عندك ان توتور دونك واحد من لي بروف يكون هو لو توتور تاعك دونك هو اللي غادي يوري لك زعما هو اللي يقرا معاك لو رابور هو اللي كوريجيك يقول لك فوالا هضر على هذه ما هضرتش عليها بزاف ديتاييها ولا يقول لك فوالا هذه راك كثرت عليها بزاف كتبها نقص. دونك هو اللي راح يقيديك شويه وهو اللي غادي يوجهك شويه دونك on peut dire. Donc voilà وهذا لو توتور مهم بزاف دونك لازم تتبعوه. كاين واحد لي توتور باغ اكزومبل لا ما سقسيتوش ولا ما رحتش انت تبحث على المعلومه ما غاديش يعطيها لك. دونك فوالا هذه هي اللي لاحظتها ثاني هنا. كاين بزاف اللي زعما وسي نورمال هو اللي هي عنده الاف الحاجات زعما يدير فيهم زعما انت الا ما جيتش قلت لي مش حقك صافي دير كو تو فا بيان راك ماكش محتاج معانا. دونك يفو ديروا في بالكم باللي توجور تروحوا تسقسوا لو توتور لازم تكون صامت عليه باش تدي منه لو ماكسيموم دانفورماسيون ولازم ثاني باش ما تغلطش باش على الاقل تكون تحمي روحك شويه سورتو وقت لا سوتنونس يكون هو حاضر قال فوالا انا باغ اكزومبل يقول لك علاش درت هذه وعلاش درت هذه قال على الاقل فوالا راني شفت مع لو توتور تاعي قال لي هاك وهو راح يديفوندي عليك في هذيك المرحله باسكو لي اوبليجي باسكو هو قال لك دير هاك ولا ما ديرش هاك. باسكو كاين دي بروفيسور اللي اوليو باش يهضر لك على المضمون يبدا يهضر لك على الشكل على راك نسيت هنايا راك هذه سطرتها هذه كبرتها هذه صغرتها. faut faire attention il faut voir ثاني قراو d'autres rapports de stage شوفوا كيفاش مخدومه اكسيتيرا. دونك هذه ان شاء الله نهضروا عليها في حلقه وحدها. جينيرالمون لا سوتنونس تفوت بيان دونك il faut pas واحد ثاني يخاف بزاف ولا يكون عليه ستريس اي تو. دونك il faut faire juste normal. ديروا في بالكم باللي جينيرالمون ميم سي كو لي بروفيسور عندهم في راسهم مي لو سوجي تاعك انت خدمت عليه. دونك البروفيسور مهما يكون عنده معلومات على هاد لو ستاج ولا على هاد لي تكنيك اي تو مي يجيش كيما انت قادر يكون عندك معلومات اكثر من البروف قادر تتعلم لي بروف هذوك في لو دومين تاعك وفي هذاك لو سوجي اللي كنت تخدم عليه. لازم تكون عندكم ثقه في النفس باللي هذا لو سوجي خدمت عليه بوندون 6 موا نعرف كل كبيره وصغيره اللي يسقسوني عليها ما غاديش يسقسوك على حاجه يجيبها من راسو غادي يسقسيك دي تروك لي سيغمون عندهم علاقه مع السوجي تاعك.
ريبونديو لهم زعما بكل اريحيه. باغ اكزومبل ميم كي يكون حاجه ما درتوهاش ولا ما عرفتوهاش، ما عرفتهاش باسكو فوالا اون ديسيدي بلي ما نديروهاش وصافي. هذا فوالا خوتي، لحقنا لا فان تاع هاد لا فيديو. جيسبر ما طولتش عليكم، اني على بالي بلي هدرت بزاف في هاد لا فيديو، مي فوالا هاد لو تيب دو فيديو ان شاء الله اللي راح نديرهم دو تيب فلوغ كيما هكذا. راح فوالا نحكيكم على توجور مي زيكسبيريونس، على واش moi ce que je pense. J'espère عجبتكم la vidéo. الا كان عجبتكم ما تنساوش ديروا ابوني وديروا ان جيم، ça va m'aider à être référencé. donc زيد واش نقولكم، تهلاو في روحكم سيرتو في هذا الوقت الصعيب اللي رانا فيه ومع المرض. donc il faut faire attention. donc تهلاو، نتلاقاو في la vidéo الجايه ان شاء الله. peace.